أهلا وسهلا فيكم. وصفة اليوم هي سلطة بتتقدم في المطاعم والكل بيحبها، سلطة الفاصوليا الخضراء. طريقتها سهلة جدا ومكوناتها بسيطة، وبيكون طعمها أشهى لما تاكلوها تاني يوم التحضير. مكونات عمل السلطة: نحتاج ل 2 كوب من الفاصوليا الخضراء المغسولة ومقطعة بهذا الشكل، بصلة متوسطة مقطعة لشرائح، 3 معالق كبار من السكر، ثلث كوب خل، كوب من الفاصوليا الحمراء المسلوقة، ونص معلقة صغيرة من السماق، وهذا المكون اختياري. في الخطوة الأولى رح نسلق الفاصوليا الخضراء لحد ما تستوي، وبس تخلص سوا رح نشيلها من المي السخن ونحطها في ماء بارد. رح نحضر الدريسنج للسلطة بإضافة 3 معالق سكر، بنضيف عليهم ثلث كوب الخل، وبنحركهم بشكل كويس حتى يمتزجوا ويذوب السكر. رح نضيف البصل، ونضيف الفاصوليا الحمراء، ونقلبهم مع بعض. بنضيف الفاصوليا الخضراء اللي سلقناها وحطيناها في ماء بارد، ونرش عليها السماق، وبنقلبها كتير منيح حتى يوصل الخل والسكر لكل أجزاء السلطة، وبنوضعها بالثلاجة. وكل ما تركناها بالثلاجة لوقت أطول كل ما تشربت الدريسنج وصارت أشهى وألذ. سلطتنا صارت جاهزة للتقديم، جربوها وشاركوني رأيكم فيها بالتعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولا تنسوا تفعيل جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا.